يعتبر نظام كروم او اس فليكس واحد من احدث الترندات في العالم التقني، وانتشرت فيديوهات كتير بتقول انه نظام ثوري للاجهزه القديمه، ودي فعلا حقيقه. ففي الفيديو ده هنتعرف على كل حاجه عن نظام كروم او اس فليكس، زي ازاي نحمله ونثبته، وهنتكلم عن مميزاته وعيوبه، كمان عن امكانيه تثبيت تطبيقات نظام ويندوز او نظام لينوكس عليه. اهلا وسهلا بيكم. لو بتتفرج عليا اول مره، انا اسمي محمد غراب، ويسعدني جدا انك تكون مشترك في القناه. مبدئيا لو تعرف ايه هو نظام كروم او اس فليكس، فتقدر تتخطى فاصل التعرف على النظام من خلال الطوابع الزمنيه اللي بتظهر اسفل الفيديو. كروم او اس فليكس هو نظام تشغيل جديد وامن وخفيف وسريع جدا، مبني على نظام لينوكس، وتم انشاؤه بواسطه شركه جوجل طبعا علشان يشتغل على اجهزه اسمها كروم بوك، وهو نوع من انظمه التشغيل يدعى ويب سيستم او نظام ويب او نظام تشغيلي يعتمد على تطبيقات الويب. متصفح جوجل كروم هو العنصر المركزي لنظام التشغيل، وده هنشوفه وهنتعرف عليه في فقرة التعرف على النظام. اسف على المقاطعة، بس احصائيات القناة بتشير ان اكتر من 96% من مشاهدين القناة غير مشتركين فيها، فياريت لو بتستفيد من الجهد المبذول في صناعة المحتوى اللي حضرتك بتشوفه على القناة، ياريت تشترك فيها وتفعل زر جرس التنبيهات. شكرا. في 3 طرق لتحميل كروم او اس فليكس هنتكلم عنها في ايجاز. اول طريقه واسهلهم هي انك بتروح لكروم ويب ستور وتبحث عن اضافه اسمها كروم بوك ريكفري يوتيليتي او اداه استرداد كروم بوك. هتضغط على اد تو كروم وبعدين اضغط على اد اكستنشن. هتنزل ايقونه الاضافه جنب اضافات المتصفح، اضغط عليها، هتفتح بالشكل ده. اضغط على Get Started وبعدين Select a Model from a List. من القائمة دي اختار جوجل كروم او اس فليكس، ومن القائمة دي اختار آخر إصدار متاح. حاليا الإصدار المتاح هو ال Developer Unstable. اضغط على Continue. اختار فلاشة ال USB من القائمة دي وبعدين اضغط على Continue. اضغط Create Now. العملية دي بتاخد شوية وقت، يعني على حسب سرعة الانترنت عندك ممكن تمتد ل 15 دقيقة. الطريقة التانية لو انت حابب تحمل النظام النسخة الاوفلاين اللي بتقدر تثبتها بدون الحاجة للاتصال بالانترنت، هتحمل الملف بتاعه وحجمه 900 ميجا تقريبا، وبعد فك الضغط عنه بيبقى 6 جيجا وشوية. ومن نفس الأداة اللي استخدمناها هتضغط على علامة الترس وتختار Use Local Image. الطريقة التالتة لو حابب تثبت النظام على Virtual Machine أو بيئة افتراضية، حمل النسخة الخاصة بكده واللي بتحمل اسم كلاود ريدي، وهتلاقي اللينك بتاعها هيظهر في الحرف الاي اللي بيطلع هنا او هنا. طيب بعد ما تشوف قدامك الرساله بتاعت سكسس، هنبتدي ان احنا نعمل ريستارت لجهاز الكمبيوتر علشان نعمل بوت من فلاشه اليو اس بي. بتظهر الشاشة الافتتاحية طبعا بتاعة السيستم زي ما انتوا شايفين كده، مكتوب كروم والشعار بتاع كروم المشهور والمعروف. اول حاجة بيطلع معاك بيقول لك ويلكم تو كلاود ريدي 2.0. ممكن تغير اللغة بتاعة السيت اب من هنا. طبعا اللغة العربية متوفرة لو اخترنا اللغة العربية، بس انا زي ما انتوا شايفينه، بس انا غالبا بحب اروح مع اللغة الانجليزية. تمام، هندوس اوكي مبدئيا. طيب خلينا نضغط على Get Started علشان نبتدي نسطب النظام. وهنا طبعا بيقولك Install Cloud Ready Version 2. في اختيارين وفي Try It First. الاختيار الاول طبعا بيعمل convert للديفايس او للجهاز بتاعك كله بالكامل للنظام اللي هو الكروم او اس فليكس، وطبعا ده بيعمل فورمات للهارد درايف كله بالكامل سواء HDD او SSD، وبيمسح الداتا بتاعتك. علشان كده لو انت حابب ان انت تحول جهازك من الاساس للنظام بتاع كروم او اس، فبتختار الاختيار الاول. لكن طبعا انا في الحالة بتاعتي للاسف ما عنديش هارد اجرب عليه، فانا هختار الاختيار التاني اللي هو Try It First، وده اللي هيخلينا نجرب النظام من اليو اس بي. وبالمناسبه ان هو بيبقى زي ما يكون زي نظام مستمر كده، كل ما تعمل بوت وتختار تراي ات فيرست من نفس الفلاشه، لو انت عملت الشغل هترجع تلاقيه متسيف وموجود. طيب خلينا ندوس على نيكست. هنا ممكن تضيف اتصال الواي فاي لو انت عندك شبكه واي فاي. خلينا عشان طبعا هنحتاج قدام اللي احنا نعمل لوجن بالجوجل اكونت بتاعنا، خلينا نختار نوع التشفير بتاع اللي هو بي اس كده. تمام، ونكتب اسم الشبكه، نكتب الباسورد بتاع الشبكة. بعد ما نكتب اسم الشبكة ونكتب الباسورد بتاعها ندوس على كونكت. تمام، هو بيعمل كونكتنج دلوقتي حاليا زي ما انتوا شايفين. خلاص دلوقتي بقى كونكتد، نقدر ندوس على نيكست.
طيب هي المرحلة دي بيجيب لك يعني شوية تعليمات كده، وهنا ممكن ان انت تعمل او تساعد جوجل ان هي تعمل امبروف او تعمل تحسين للتجربة بتاعة النظام. انا شخصيا محبش اشارك البيانات ديت، ممكن انت تخليها عادي لا بأس يعني مفيش اي خوف، وبعد كده بتضغط على accept and continue. هنا بيقول لك تختار من اختيار نيو اللي هو انت اللي انت هتستخدم الجهاز ده بنفسك، ولا اشايلد او طفل. تمام، بحيث ان انت يعني الاختيار التاني ده لو انت عايز تفعل الرقابة الابوية وتعرف مثلا طفلك بيشتغل على الجهاز بيفتح ايه، وتقدر تحدد له يعني ساعات عمل الجهاز يفتح فيها. تمام، فاحنا طبعا هنختار يو علشان يعني نستمتع بكل المميزات بتاعة النظام، وخلينا ندوس على نيكست. هنا طبعا لازم تعمل تسجيل دخول بالجوجل اكاونت بتاعك. خلينا كده اكتب اليوزر والباسورد، بعد كده ادوس انتر، بعد كده احط الباسورد انتر تاني. طبعا لو انت مفعل التحقق بخطوتين فلازم توافق من تليفونك. طبعا انا جبت تليفوني عشان خاطر اوافق على الدخول. كده انا وافقت على الدخول. زي ما انتم شايفين طبعا هو علشان انا الاكونت بتاعي باللغه العربيه بتاع جوجل فقلب لي النظام، وبيقول لي من قلب لي النظام او قلب لي السيت اب عربي يعني. فبيقول لي مزامنه جهاز كروم. اقدر طبعا اعمل مزامنه للتطبيقات والاعدادات وغيرها من البيانات اللي موجوده على الموبايل بتاعي. تمام، ممكن ندوس مراجعه خيارات المزامنه بعد الاعداد. اوكي مفيش مشاكل، وبعد كده نضغط على القبول والمواصلات. هنا نفس الاوبشن تقريبا اللي احنا تجاهلناه قبل كده، اللي هو اللي انت بتسمح لشركه جوجل بتستخدم بيانات اجهزتك علشان تحسن الخدمات بتاعه النظام. ممكن تخليها دي حاجه كويسه اللي انت تساعد الكوميونتي او تساعد المطورين بتوع جوجل ان هم يحسنوا النظام، لكن انا بصراحه ما بحبش اساعدهم في الحاجه دي. فهكتب او هضغط على القبول. هنا بيقول لك تم رصد جهاز جالاكسي A72. ممكن تعمل يعني ربط بينه وبين الجهاز، وطبعا الربط بيبقى جميل جدا وبتستمتع بمميزات جميله، لكن خلينا نقول لا شكرا في الوقت الحالي. بعد كده بيقول لك يعني انتهت عمليه الاعداد. تضغط هنا على الخطوات الاولى. هنا بيجيب لك كده زي نظام تعريف سريع للنظام. طبعا دي الاعدادات بتاعه النظام. خلينا بس ننزل دي في الوقت الحالي. طبعا بصراحه انا ما كنتش حابب النظام ان هو يكون باللغه العربيه، لكن للاسف هو خلينا هنغيره دلوقتي. طيب دي النافذه الافتتاحيه بتاعه النظام. هنا يعني زي نظام ايه، بيعمل لك جوله. تقدر تعمل جوله في النظام وتقدر تستعرض طبعا المزايا او احدث الميزات اللي موجوده في النظام. طيب خلينا الاول ندوس على زر السوبر اللي هو المفروض بيفتح القائمه. بعد كده ندوس على الزر اللي فوق ده، وبعد كده خلينا ننزل تحت بالسكرول نشوف السيتنجز او الاعدادات. طبعا النظام للاسف مش معرب بنسبه 100%. طبعا زي ما احنا اتكلمنا قبل كده ان متصفح كروم هو الكور او هو النواه بتاعه النظام، اللي كل حاجه في النظام مبنيه تقريبا على الشغل بتاع متصفح كروم او حاجه شبيهه بمتصفح كروم. ده طبعا متصفح انترنت. ممكن نجرب مثلا نفتح الموقع بتاعنا. زي ما انتم شايفين كده هو فتح الموقع بتاعنا كله تمام، وانا منور الشاشه اهوت. تمام، وفي هنا نظام شريط للنوتيفيكيشنز كده. بتشوف طبعا الصوره بتاعت المستخدم بتاعك، وبتقدر هنا تعمل كونكت على شبكات الواي فاي او كونكت بالكابل. وهنا الاختيارات بتاعت الاشعارات، وهنا تقدر تعمل لقطه للشاشه. تمام، وميزه المشاركه عن قرب ديت في يعني لما بتعمل مزامنه مع اجهزه اندرويد بتبقى رهيبه جدا. هنا الاضاءه الليليه لما بتضغط على الاضاءه الليليه، وطبعا هنا بتقدر تتحكم في الصوت وفي السطوع بتاع الشاشه تقدر تتحكم فيه من هنا. تمام، وفي وصول سريع للاعدادات بتاعه النظام من خلال الضغط على الايقونه دي. وطبعا اعدادات النظام زي ما انتم شايفين مترتبه بطريقه مشابهه بشكل كبير للاعدادات بتاعه متصفح كروم. هنا الايثرنت او الايثرنت اللي هي الشبكات اللي هي بالكابل. تمام، وهنا الواي فاي، وهنا تقدر تضيف اتصال جديد، وطبعا بيبقى فيه بلوتوث لو جهازك بيدعم. وهنا تقدر تعمل ارتباط بهاتف اندرويد. وطبعا الارتباط او البير اللي بيحصل بين تليفونك وبين الكروم او اس فيليكس بيديك مميزات رهيبه جدا ان انت تتحكم في الموبايل بتاعك. تمام، وده تسجيل الدخول حاليا باسم محمد، ده الحساب اللي انا داخل بيه. وادوات الرقابه الابويه دي لو انت عايز تتحكم في جهاز تاني انت مفعل عليه الرقابه الابويه. تمام، وهنا طبعا تقدر تتحكم في الاجهزه المتوصله كلها، الماوس
الستايلس ولوحة اللمس، ده بالنسبة لللابتوب. ودي اعدادات لوحة المفاتيح، ان انت ممكن تقدر تضيف لغة، تغيير اعدادات الادخال او تضيف لغات، يعني زي مثلا النظام بالعربي اقدر اضيف كيبورد انجليزية زي اي نظام تشغيل بالظبط. وهنا اعدادات العرض الخاصة بالشاشة. طبعا انا موصل الشاشة HDMI to USB بجهاز الكمبيوتر الاساسي علشان اسجل النظام، تمام، او اسجل الشرح ده، تمام. طيب بالنسبة لإدارة مساحة التخزين، الشيء بالشيء يذكر. احنا لو ضغطنا كده هنا بيجيب هو مستخدم مساحة قد ايه. طيب خلينا نضغط هنا على فايلز ده ونشوف هو النظام بيتعامل مع الملفات ازاي، تمام. زي ما انتم شايفين ده الهارد الاساسي بتاع اللابتوب. اكسترنال درايف 1 تقريبا ده حاجة لها علاقة بالفلاشة. اكسترنال درايف 3 دي الداتا فعلا اللي موجودة على الهارد. وطبعا بتقدر ان انت تشغل الملفات الصوتية وملفات الفيديو بشكل مباشر. يعني مثلا نجرب كرتون ده نيمو، انا بحب نيمو. خلينا نجرب نشغل كده، ندوس على بلاي. زي ما انتم شايفين شغال تمام، ما عندوش اي مشكلة كنظام تشغيل، اللي هو شغل اي ميديا، مش عامل زي لينوكس مثلا، تمام. السيستم ريزيرف ده تقريبا اللي هو بتاع نظام الويندوز. يعني بتقدر ان انت تعمل كل الخدمات، وتقدر تدخل على جوجل درايف برضه لو انت حابب تشوف الحاجات اللي هي موجودة على الحساب بتاعك في جوجل درايف، تمام. ونظام كامل متكامل تقدر يعني تعمل فيه كل اللي انت عايزه وكل اللي انت محتاجه، تمام. هو نظام تشغيل زي اي نظام تشغيل، تقدر تعمل الحاجات او كل الشغل اللي انت بتعمله على اي نظام تشغيل تاني سواء كان ويندوز او لينوكس. لكن طبعا هو سرعته جميلة جدا والاداء بتاعه جميل. طيب خلينا نشوف الدياجنوستيك بتاع النظام، نشوف هو يعني مستغل ايه من الهاردوير وكده. زي ما انتم شايفين طبعا النظام ده هنا حالة البطارية بيقول لك 100%. طب خلينا احنا نشيل الشاحن ونشوفه هيعمل ايه. طبعا هنا بيجيب لك الاصدار بتاع النظام، وهنا الساعة بتاعت البطارية والوقت المتبقي في البطارية والاستهلاك الحالي وحالة البطارية او نسبة الشحن اللي موجودة في البطارية. وهنا الاستهلاك بتاع المعالج. طبعا يعني هو جهاز قديم شوية، فشوفوا الاستهلاك يا جماعة. الاستهلاك يعني لا يتخطى يعني 7% ولا حاجة او 9% زي ما انتم شايفين، 11%. والنظام يعني بصراحة خفيف جدا على الجهاز. هنا ممكن تعمل اختبار للذاكرة، وهنا ممكن تعمل اختبار لوحدة المعالجة المركزية او البروسيسور، وهنا ممكن تعمل اختبار لتفريغ شحن البطارية، تمام. وبتقدر من خلاله تعمل كل شيء انت تتخيله. هنا تقدر تفتح جيميل وخدمات جوجل طبعا كلها، واليوتيوب. هنا الابليكيشن بتاع اليوتيوب زي ما انتم شايفين كده، تقدروا تستخدموا خدمات جوجل كلها بالكامل من خلال المتصفح بتاع كروم. بالنسبة للتطبيقات خلينا ندوس على السوبر كي ونكتب هنا مثلا نبحث عن كروم ويب ستور ونضغط على البحث هنا، تمام، بحيث ان احنا نفتح سوق كروم الالكتروني. نيجي هنا طبعا الاضافات بتاعه المتصفح كلها، الاكستنشنز بتاعه جوجل كروم تقدر تثبتها، وممكن تيجي كمان في التطبيقات. هنا طبعا في هنا اختيارات المحررين، في اشهر البرامج او اكتر البرامج المتداوله للنظام. وطبعا البرامج بتبقى مصنفه بتصنيفات مختلفه، تقدر تسطب اي برنامج او اي تطبيق انت عايزه. وتقدر كمان تثبت التطبيقات بتاعه الاندرويد النسخه الخاصه بنظام كروم. هنا الكاتيجوريز او الفئات الخاصه بالبرامج. وطبعا الالعاب تقدر لو ضغطت على الالعاب هنا هتلاقي مجموعه كبيره من الالعاب المتوافقه مع نظام كروم او اس ومع نظام الاندرويد عموما. تقدر تسطب اي لعبه انت عايزها من الكروم ويب ستور او من سوق كروم الالكتروني. طيب خلينا نقفل الكلام ده كله دلوقتي. في طبعا مفاجاه اللي انت تقدر تثبت تطبيقات لينوكس او متوافقه مع لينوكس من خلال الكروم او اس. طبعا لو دوست على السوبر كي وكتبت كلمه لينوكس بالطريقه دي هتلاقي حاجه اسمها نظام التشغيل لينوكس، وهتلاقي التيرمينال برضو ممكن تفتح التيرمينال مباشره. لكن خلينا نشوف نظام التشغيل لينوكس ده عباره عن ايه. الاعدادات بتاعت بيئه تطوير نظام لينوكس هتحتاج ان انت تعمل لها تفعيل. بعد كده اعداد بيئه تطوير نظام التشغيل لينوكس جوه نظام كروم، هتضغط التالي. بيقول لك هنا اسم المستخدم وحجم الكورس او حجم المكان اللي انت عايز تخصصه لتطبيقات لينوكس، هتقول له تثبيت. هنا بيقول لك جاري تثبيت نظام التشغيل لينوكس، والعمليه دي بتاخد يعني شويه وقت بسيط. كان في مقال موجود على موقع غراب بيتكلم بالتفصيل على نظام كروم او اس فليكس للناس اللي بتحب القراءة. هسيب لكم طبعا الرابط بتاعه في صندوق الوصف، لكن باختصار خلينا نعد المميزات والعيوب بتاعة النظام بكل بساطة.
طبعا هنبدأ بالمميزات. اول حاجة انه نظام مجاني وبسيط وسهل، يقدر اي مستخدم حتى ولو كان مبتدئ يحمله ويثبته ويستخدمه. تاني حاجة بيشتغل مع الاجهزة القديمة والضعيفة وبيكون سريع جدا اكتر مما تتخيل. النظام ده اصلا مصمم للبرودكتيفيتي او الانتاجية، علشان كده انصحكم تثبتوا النظام وتجربوه، وهتحسوا بفرق كبير جدا في استهلاك موارد الجهاز، خصوصا عمر البطارية اللي مش هتصدقوا الا لما تستخدم النظام. تالت حاجة او تالت ميزة، النظام بيحتوي على جوجل اسيستنت وبيعتمد على خدمات جوجل، وبذلك يعتبر نظام عملي جدا للاستخدام الشخصي والمكتبي. يعني لو حبيت تستهلك ميديا وتتفرج على فيديوهات وتصنع وتستعرض مستندات، النظام ده هيفيدك جدا. رابع حاجة، النظام ده علاوة على انه بيعتمد على تطبيقات سحابية زي خدمات جوجل مثلا، فهو بيدعم تثبيت تطبيقات لينكس برضه. خامس ميزة هي ان النظام محمي بشكل كبير ومش هتحتاج تعتمد على برامج انتي فيروس. سادس ميزة ان النظام ده بيحصل على تحديثات دورية بشكل مجاني وبدون تدخل كبير منك كمستخدم. طيب العيوب وما ادراك ما العيوب. اول عيب انك ما تقدرش تثبت تطبيقات الويندوز على نظام كروم او اس فليكس. تاني عيب، بما ان النظام يعتبر ويب بيست او كلاود بيست، يعني بيعتمد على خدمات الويب السحابية، فانت محتاج تكون متصل بالانترنت بشكل دايم، لان نظام كروم او اس فليكس بيمنحنا افضل تجربة فقط في حالة الاتصال بالانترنت. ثالث عيب، النظام ده يعتبر نظام مغلق المصدر بما انه مملوك لشركة جوجل، وعلى الرغم من انه مبني على لينوكس او الكروميوم او اس بشكل عام، لكن هو كنظام مش مفتوح المصدر. بس كده احنا وصلنا لنهاية الفيديو. لو استفدتوا منه ما تنسوش تدعمونا بعمل لايك للفيديو لو عجبكم، وتشتركوا في القناة لو ما كنتوش مشتركين، واهم حاجة تفعلوا زر جرس التنبيهات للكل علشان يوصلكم اشعار لما يكون في فيديو جديد. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.